اخاف لون نقول انه ساد السكنه ولي بيرمي دو كومونيكي بوقشيشه كي تكزرتي مثلنا غير قلان هذه الحبس او دينا عيون ووال احقي ذا من يزل احقي من طاون يغلين احقي الراشي قموثن المزغين قموثن ما نسرح ما بغانا عاونا الحبوسه غاوي ما بغانا والله ما يسرحس هذا فياكي هذا فياكي يزن السورة واش انت كراين يبغى تسكر وتسكر انا يبغى غير الوخام ونسح جفاره انفخ ادنا ويثل اللي ثمرتاكي اتصل من اللي قزلن اتصل باطل قدران عندها ولا ما ريجيم اون بلان كريز سانيتير مونديال اي تساوي المزينه الحفاز parce qu'ils se sont exprimés, ils ont dénoncé le Vatal Gzaran sur le plan sanitaire, ils ont dénoncé la misère, ils ont dénoncé le confinement, ils ont dénoncé comment ils ont été pris en charge sanitairement, ils ont dénoncé l'Akhsas, on va dire l'Hvas, sur la machine souffre la momie, Adna ou l'Impérator, Zamorti qui s'arrawis, les intimidations à les avocats, les intimidations à les journalistes, ما يغلي يولد غلي أذكرنا 10 مازال يولد بغينا 10 إذا منا صوينا شان أودي نيون ووال ولاش الخوف أقشيشة كيثورن كينا ودينا يون ووال la mobilisation pour le 15 إلا قد موبيليزي pour le 15 إلا قد موبيليزي وسلتنيا إلا قد زرن باللي ثمرت القبيلة تصيت فكا يذمن ثمرت القبيلة تصيت فكا تصيت فكا سي ترواس ونقبل راه نغلى الفير هنا في اتصيت شكون اتصيت قال وقال الحراك الدبارة وقال النظام يعاود يملس داخل انشتي ظل الحراك انشتي ظل السلمية الناس ادي تساوي اي غلث وكاني قراني منسن اتفنن ما سيقال الخضر بورقع على الحراك ذا غربان فينالمون الحراك ذا غربان وين يبغانا يديروا كذا النظام هذه سهله ربي وين يزرانا شو يبغى يتكمل اتصيت دينا اقلع سنه نلحو اللي غاس ما دام نفذا صافي نكمل ليسونسيال اللي واعر ما تحفظ نكون نبدا فريد عاد نكمل انا ما نصوض الجزائر انا ما نفكاتي وراونا باسكو وتا هاكي انا حكاتي اللي وراو فرنسا وتساوي فرنسا قبونا لنا تساوي راونا ديسيدينا القيمه ديال الجزائر عاد خدمن تمور تنسان ثورا انو de rester mobilisés. حذروا ثروة نكاثي دينيا أقنا je suis avocate, je suis militante. حذرت أنا الشم ديال بياج نسن السلمية سي نوت فورس زريغ نزعف نرفياك زريغ باللي دمارين غاينا مي ونسكري السيستم أين يبغى دراونا غير قموثن en 2001 و je suis pas prête encore à sacrifier le sang de nos enfants. راون سنتنا عنيعن راونا غاد ينغاث الشوماج ينغاث الخيط ينغاث محقورانيث ونصوض راه النظام وين يبغى. Parce que la violence, c'est sa politique, la violence, c'est sa force, la violence, chaque fois qu'il l'utilise, le système provoque la violence, combat la violence et se maintient par la violence. Donc les Selmiya, rendez-vous le 15. Le 15, تنمير في la mobilisation à Guinouan, nous connaissons à chaque intimidation, nous allons répondre par la mobilisation. إذا قرأت قرنيت مثلا خاطر نقرا قريب أنا هو إذا قايت نكمل مول راه لا ريفوليسيون مول راه تجرا ولايكي أتوالي ماشي خدمان أتساوين خامل دونك هي مثلا أقلا نقرا أنا هو إذا قتكمل لا ريفوليسيون إذا قتكمل لا موبيليزاسيون إذا كل ما راه حصول إذا قال حصول كل ما راه وين يون الدفن لولوف هما ساقي زاتسن هاك كي الجزائريين الساقي حصان بليك السيستم اكي واش ديكرا وانا السيستم اكي il n'a pas d'avenir donc il a qu'à le préparer
إيماننا خاطر وكذاكي هذا كوكون إذا قرا أكيل خان إذا قرا ولد التيران فغا نثني التيران لا فيولونس لو كومبا باسيفيك إذا غادي يكمل لا موبيليزاسيون إذا غادي تكمل ودنوكني راه يحكم ثابوت الجزائر خاطر ثابوتنا ذاك اللي غادي يحكمن وثنمير تلوان شوف الموبيليزاسيون يسقط النظام دولة تفتخر بكم يا غفوليس برافو عليكم والعصابات تفتخر بكم يا غفوليس برافو عليكم والعصابات تفتخر بكم يا غفوليس برافو عليكم والعصابات تفتخر بكم يا غفوليس برافو عليكم خبر بذليون الحبس اذكر 10 اسمت كان فاتو في فريي انك منانو هذا الحبس انك منان الناس يبقى كان الدنجة بريلار جيري يوارو بارونا وكل ذين نظام اشقى غمساج وين تهضرون واحد تساعدني اش يهضر بي اجي يروح هذيك الشيطان اجي يروح هذيك الشيطان وين الشيطان وانت ميريتي يا انا يا وف كي غاون تمام كي غاون نخدم كي غاون سيب الزوخ الفكاتي ماشي تفكا ولا تاكل تفكا التبون يا جايري يا نارجو التبون ماشي سلوس راكو كاين وجيب بيران حابسي شوف غيزيد راو نغرا
تفيقام رحت تسعمني اتفغماك ولاش الكل يرى ولاش الطلاقين جميلة وطنطن وطني مراتيا تحيا الجزائر. هكذا نمثل وين دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية ماشي عسكرية. D'ailleurs, au nom de sa famille, de la famille Ness, Mohamed Speghi, Amrani Boutenki dans des conditions illégitimes, Mumkenegi Sozoa, Fura, on Ferrara Silmia, toujours Silmia, parce que le Gil Silakano, Sinera, parce que c'est la Hokunidans, Saint Turkuli, déjà, les artistes, les journalistes, les militants, mais la société. هذا الرول أزمرات منطق بدأت قد أغوي خمل دونك فورا لا موبيليزاسيون عندكم صحة شي طريفية دفور كلي دونك مازال أسل فلاين et je remercie aussi le collectif des avocats مثل هذا السلام عند السلام يون فون الفضل أكاكي pour une cause juste أدوضا دونك كلي فورا on relance encore l'appel et on se le voilà le rendez-vous le tnayen et la courtisée aux eaux parce que c'est un rendez-vous très important et merci beaucoup. Merci Oscar.